ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى جايه لكم بحلقه جميله جدا، حلقه جامده جدا مع صديقتنا علا، حبيبتي وصديقتي علا، وهتقول لكم ازاي حولت غسالتها النص اوتوماتيك لغساله اوتوماتيك، وهتقول لكم ايه السر اللي هي عملته. ما تروحوش في اي حته وخليكم معانا، اسمعوا الفيديو للاخر. هسيبكم معاها دلوقتي، ان شاء الله الحلقه تعجبكم. مساء الخير عليكم احلى متابعين في الدنيا، احلى متابعين لقناة ايمان يحيى. انا جايه لكم النهارده من على قناة ايمان يحيى علشان اقدم لكم مفاجأة جميلة جدا لكل عروسة بتجهز وعايزة تشتري غسالة نص اوتوماتيك، او كل ام او ست بيت بتجدد وعايزة تجيب غسالة نص اوتوماتيك تساعدها في الغسيل. فانتي لازم تتفرجي على الفيديو ده، بجد فيديو مهم جدا لكل ست وكل بنت بتجهز او عايزه تجيب غساله نص اوتوماتيك. الغساله النص اوتوماتيك دي انا حولتها لغساله فول اوتوماتيك. الفرق بين الغسالة النص اوتوماتيك والغسالة الفول اوتوماتيك هي اننا بنحط الغسيل في الغسالة الاوتوماتيك وخلاص، بنكبر دماغنا، لا بنعصر ولا ايدينا بتوجعنا ولا بنغرق نفسنا مية ولا بنبهدل الحمام ولا اي حاجة، هي منها لنفسها بتشتغل. انا برضو خليت الغسالة دي منها لنفسها بتشتغل، والسر معايا والمفاجأة في حاجة بسيطة جدا، هي كلمة صغنونة مكتوبة على الغسالة دي، كلمة بامب. كلمة بامب، مضخة. السر كله في الغسالة بتاعتي دي النهاردة في الكلمة دي. وانتي بتشتري الغسالة النص اوتوماتيك بتاعتك لازم يكون مكتوب عليها كلمة بامب اللي هي المضخة. ايه فايدة المضخة دي؟ هقول لكم دلوقتي فايدة المضخة دي ايه. ليها كذا اهمية عندي في الغسالة دي. اول حاجة انها بتخلي لي صرف الغسالة، ده خرطوم الصرف بتاع الغسالة، بتخلي لي صرف الغسالة، انا حاطاه هنا مؤقتا وهوريكم بعد شوية انا هعمل فيه ايه. بتخلي لي صرف الغسالة يصرف على العالي، انا هنا مشغلاه على صرف الغسالة الاوتوماتيك، بحط الخرطوم ده في الغسالة الاوتوماتيك وبتصرف معايا المية بدل الغسالة الاوتوماتيك. تاني حاجة، ودي اهم حاجة واهم اختراع عندي النهاردة في الكلمة دي وفي الخرطوم ده وفي الحلقة دي حلقة، هما حلقتين جايين مع الغسالة، انا مش عارفة بيستخدموا في ايه، بس هما بقوا ليهم استخدام عبقري معايا. هيخلي لي الغسالة دي غسالة اوتوماتيك، لا هغرق مية ولا هبلبل نفسي ولا هعصر غسيل ولا هخسر المية بتاعتي اللي انا حاطة فيها المسحوق. دلوقتي هوريكم ده فايدته. اول فايدة ليه انا بركبه لازم يكون البوز بتاعه ده من فوق، البوز ده يكون من فوق، وهدخله دلوقتي في الخرطوم بالشكل ده. معلش انا بصور لوحدي. هدخل الحلقة دي في الخرطوم ده بالشكل ده، وبعدين هعمل ايه، هجيب الخرطوم، انا قلت لكم ان دي تبقى من فوق، وهشنكلها هنا في الغسالة من هنا. ثواني هركبها وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما ركبت الحلقة بالشكل ده، الخرطوم بالشكل ده. انا ركبت الحلقة اهي وهشنكلها هنا بالشكل ده، وهوريكم دلوقتي الاختراع الجبار للغسالة دي وللحلقة دي والكلمة بامب اللي اتفقنا عليها. بصوا بقى معايا، انا هنا حاطه الغسيل اهو بيتغسل، هقفل عليه وهاخده بمنتهى البساطة، هشده كده ولا هعصر ولا هعمل اي حاجة من الحلة على العصارة على طول، لا بلبلت نفسي ولا عصرت ولا وجعت ايدي ولا اي حاجة. انا شلته بميته اهو، حطيته كده في العصارة معايا اهو بالشكل ده. ادي غسيلي كله في العصارة، واتفرجوا بقى معايا دلوقتي على المفاجأة اللي هتحصل اهو. هشغل العصر، ادي ميتي كلها رجعت لي تاني هنا. الخبطة دي بقى كارثة يا جماعة، ما تسيبوش الغسالة تخبط كده،
الخبط ده بيبوظ الحلة وبيبوظ المسمار بتاعها وبيخليها تفك، فلازم تظبطوا الغسيل بتاعكم بحيث ان الخبطة دي انتوا ما تسمعوهاش. انت بس بترفعي الغسيل وبتحاولي تظبطيه، ما تسيبيش الغسالة ارجوكي تخبط الخبطة دي ابدا، لان الخبطة دي بتبوظ الحلة وبتخلي المسمار بتاعها يتبرم ويبوظ. فاول ما تسمعوا الخبطة دي لازم تسيبوا اي حاجة في ايدكم وتلحقوا الغسالة، ما تسيبوهاش تخبط كده. انا بقفل اهو، شايفين؟ ادي ميتي رجعت لي تاني، انا لا عصرت ولا بلبلت نفسي ولا عملت اي حاجة، كل ميتي رجعت لي تاني اللي فيها المسحوق بتاعي وفيها المنظفات بتاعتي رجعت لي تاني، وانا ما تعبتش وما عملتش اي حاجة. وبطلع الغسيل من العصارة ناشف وزي الفل، بركنه عندي في طبق الغسيل لحد ما بخلص كمية الغسيل بتاعتي، وبرجع املى الغسالة كده تاني مية بيضة وابتدي اشطف فيها الغسيل بنفس الطريقة. بحط الغسيل يتشطف وباخده من مية الشطف على العصارة على طول من غير ما بلبل او اعصر، وبتعصر لي وبطلع الغسيل على حبل على طول. يبقى انا كده حولت غسالتي من غسالة نص اوتوماتيك لغسالة فول اوتوماتيك. انا لا تعبت في حاجة ولا عصرت ولا بلبلت نفسي ولا غرقت حمامي ولا تعبت ايدي ولا عملت اي حاجة. انا سبتها تاخد الربع ساعة بتاعتها غسيل، وفيها كمان هنا بتنقع، يعني انا ممكن انقع لحد 45 دقيقة وبتشتغل هي من 15 لزيرو. انا التايمر بتاعي على حسب ما انا عايزة وقت الغسيل بتاعي يشتغل ازاي، بدل ما احطه في الغسالة الاوتوماتيك ويقعد معايا من ساعة ونص لساعتين الا ربع، مسحوق كتير، ميه كتير، كهرباء كتير. الغسالة دي وفرت لي في المسحوق، وفرت لي في الكهرباء، ووفرت لي كمان في الميه. انا ما اهدرتش ولا نقطة ميه اثناء غسيلي للغسل بتاعي، او اتعصر وبيطلع معايا ناشف جدا وزي الفل. بيطلع معايا اهو، بيطلع معايا الغسيل ناشف جدا جدا وزي الفل. خلصته بحطه في طبق الغسيل لحد ما اخلص دورة الغسيل بتاعتي كلها او الكمية اللي عندي، وبعيدها تاني بملى المية دي مية بيضة واشطف واخد الغسيل من هنا على العصارة يتعصر ومن العصارة على حبل الغسيل. ارجو ان الفيديو ده يكون عجبكم، ولو عجبكم يا ريت تشيروه لكل اصحابكم، خلوا الكل يستفيد. اللي بيستفيد بحاجة ويعلمها للناس ربنا بيديله اجرها. فيا ريت تشيروا الفيديو على كل اصحابكم وعلى كل الجروبات اللي تعرفوها، واتمنى لكم التوفيق واتمنى لقناة ايمان يحيى التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.